سألت بحق وجلاك مغفرة من جملة المناكي ابتلى من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعة يكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كتب سرنا غامضا لجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير وسفنا خلدا ضيق لدى فكر الأعظم يا ربي بكن والتعظما خلامي يا كرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فادي وطن الآيات أبلي كوني بسر كل من يتوب ولزوائر مع الخيوب قبولنا كن بيتائنا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقين برحمتك يا رحمن يا رحيم حرف الدال المعجمة لفتك يا كرم في البحور فجل ورا في أمور الخير ضيفك عبدك خديم أحمدا ردي عنك فحروف أحمدا ضيف العدا أجل والغربة وجل عرفا جميعا غربة ضم عرفا لسعي السابقين الأولين في السحاب الفائقين لمن أجل المقدار في كل سنة بداع المدعو ترى مستغاثنا دمير صفي وصفي ظاهرا وجل صالحا لديك طاهرا ضيق الأعداء عام جيسس ثم لو انتقمت عام خيسس ضمن سكرك بجسم وجنان لك بمدي المصطفى إلى الجنان دلال أزلت بالفيد وبقر أزلت بالرد لا رجاء لسواك وجها يا خير من رجا ومن توجه ضيفك راجل عنك جدا يا أهدي انجل عيدا مجاهدا يوم الأحد ثم صلاة بسلام عنهم منك لخير الخلق وقبل منهم حرف العين الليالي البديعة الكونين بعد قضاء الحاج في الاثنين عبادة بقلمي ونيتي والقلب والجسد دون مريتي الليالي المختار ذي البهاء من يسوق مدد اللهاء أتى مدينة وصلاة بسلام بقلمي وبالفؤاد والكلام علمي ومالي وصلاحي أبدا تزداد من مغن اليقين الكبدا علمني العليم من لدنه علما يفوق رديد عنه أن يعد كل ما عليا أو قبل جذب له واتيا أن رديد وعن الوسيلة وعن ثقابه وأخفوقيلا على النبي المدق الأواب خير سلام ربه التواب على النبي المجب المبصري خير سلام ربه ذي البصري على النبي المولود في الإذنين خير صلاة الله ذي الكونين حرف الخين المعجمة غيبني الأكرم في الكريم عبدا قديما ووجدت ما أرم غيبني الأكرم فيه بالكريم عبدا قديما ووجدت ما أرم غيبني البديع في البديع وجادني في الذكر بالبديع غبت عن الأكوان في المكون عبدا قديما وما تلوني غنم كون الليل واكتفي بذاك فالموتى كفافا يكتفي غنى كون الليل وكانني بما يسرني وسري سانني غنيت بالله عن الأرباب وبمحمد عن الأسباب غبت إلى الله بلا رجوع إلى مماج أو أذى أو جوع غبت مع المختار في المختار وأول بجر سرمدا أزدري غفر للغفار كل ذنبي وبدل الغيب ويعلي جنبي غنيت بالله مع الرسول وآل بجر ووجدت سوني
ورد تسليم مع صلاة على رسول الله ذي الصلاة غرقت في بحر محبة الجليل وبحر حب عبد الحب الخليل عرف الوفاء وجاني الأكرم في الخميس إتراجني الأمير في الخميس وجد خير ظاهرا وباطنا ورادني البحور والمواتنا وتبكن الليل في خربتي وأرتجي تكرمه في تربتي بعد القلام عند أخلف جحدي ورد بقل هو الله أحد وداني المحيي الذي ليس يموت بمخرجي سرمدا ولا أموت وقال قدير القادر المقتدر رقبتي فلسنا أبتدر فللت بالله الذي انتقما خلفا مجاهدا ولم أندقما أنا ومع قريب سيرى إن تأمن كل عبيدي سيرى ودورا بلا متاب أبدا للغفر الذي أدى من عبدا فتنة دوم قبل الممات عاجلا والكل يغزى عاجلا وآجلا فتاه سلي وتسلم سرمدا على إمام المرسلين أحمدا حرف الأنقاف قلب لي مقلب القلوب قلب قلب بعد مطلب قلبي طيب بأن ربي باق قديم ويزيد حبي ودام الخبر كالعيان وتقبل الأجر من الديان قبلت ما هدى بي الكريم ليا في سكر لا أريم قولي لا إله إلا الله محمد الرسول من مولاه قربتني وزندان خيانة وجبتني البقاء والثيانة قلب لي أكبر نداك كني وبالتي يفقدني كني قاتل الأعداء يا غيري وجعل ردا سري كذاك جهري والذي قد فقدني من نعمي إلا بعد قول عين ونعمي قلبي وجسمي وروحي شاكرة لك فأبقي دواما ذاكرة قدير صلي وسلم أني على النبي محمد بالمن حرف سين المهمدة سبع من يبتني في خربتي خير قديم المصطفى وتربتي سلمني سلام من إسراك وجادني الوهاب بالإدراك فقاني الباقي بقاتل قومي فتقريانا بغير لومي سقط من خمر محبة النبي ولا زال في السنة بمجنبي سبحان من خلقه وصرفا وكونه خير البرايا عرفا سبحان مغني جاد بالحلال بلا دلال وبلا إدلال سلمني الله من التذبذب في وفي خير الورى والكذب سبقت خيري إلى الجنان مع النبي القرس العدناني سلب لي مدو النبي أموالا ولسواي تعتغى الأهوالا سبحان ربي الذي قد قلى كل بي وبعد كل خلا ساق لي الودود عام خيزتي مقتل ما تلف عام جيزتي سلام عظيم وصلاة على الذي تبقى في بصلاة حرف سين المعجمة سوقي وودي ومحبتي معا لمن جلالا وجمالا جمعا شفاني يا شافي بشاف منجي والروح والقلب وجسمي ينجي شكري للجلال والإكرام وجادني بما درى مرامي سبا وادي وديني والبدن من كل داء ومخاء ددن سبعي وري ومنامي واللباس وعادتي مع ربي دون باس شربي واكلي وجلاسي والقيام شكرا وذكرا كصلاة وصيام شريعة المختار صلى الله عليه في الآل ومن والاه شريعتي ودواما جنتي من كل ما يسوني وجنتي طبعا في الكريم الكريم وجاني من الهدى والكرم لقمن اسمه ثم والسمد فالله محمود وزا محمد شعر امتداء المصطفى صلى على ربي بيده وكل من تلا حرف الهاء أدم ما بنا وكل من جحدي من
برابق ولا وحدي أداني الحدي بالتوحيد وبامتداح المصطفى الوحيد أدي النبي المصطفى أداني ولأراد كل من عاداني أمد بي العدا وعام جيسسي واعترف عني عام خيسسي عباد وبالكريم أقبدتي إلا يا والعدا جميعا أخجدتي أتدهم زجر قوي منتقم يكرم من لنفسه لا يندقم والإله والواقج العدل سمدي الرافع سماه من غير عمدي أولهم عن بيري بجري ردي عنهم وأنا بجري أديات صلاة بالتسليم على النبي مدينة العديم آجت لله وللرسول من النصارى ووجدت سوري أبي النبي المدق الصلاة مع سلام وكفين القلاة حرف الواو وجود وجهي إلى الهادي الجميل عبدنا قديما ذا ظهور بجميل وسيلتي إلى جميل ذو البغاء وأرتجي من بها تنبا ودي لله الكريم الأكرمي ولجميل ذي البغاء المكرمي وجودي وجسمي والروح والقلب ويعلي قسمي وثقة بالله الذي لا ينفد ما يدور جري من يتفد ولا الذي كابدني واخرجا اني بقد وذقا مستدرجا ويل له تبا له تعسا له اف له وقاية لا يتقيني كلما يسؤني في ابد مسلما ولا جمع مقتيرني في اجمن ولا برايا وراد ويرادني زمن ولا جمع مقتيرني في اجمن ولا برايا ويرودني زمني ولا في جيب رسول الله عبدنا قديما راضيا بالله وجود بالصلاة والتسليم على النبي وجه العظيم حرف لا نفعياتي أبدا ولا درر من غير من به استعذت من غرر لا أشرك سيفا بربي ولا أجل غير على معولا لا أشرك شيئا بربي ولا أجل غير على معولا لا أترك النيل الذي لي وجها وصدق لي له موجها لا أبتغي بذي الجلال عودا ورد لي ما بعد وعودا لا أبتغي غير النبي وسيلة أبي العدا وجه لي جميلة لا أرعب الأقلام في غير الجنين وغير عبده رسول قدير لا شك أن من هدى الأنصار يراد اليهود والنصارى لا يغتسي قدم وسولة من يصال للضرر في كل ثمن لا شك في كون عبد الله سيد جملة عباد الله لا يزور القدر مثله ولم يسر والخلق والفتن آدم لا تترك الصلاة والتسليما علياني وكفني أليما حرف الياء يا رجل يا قوي يا منتقم إني عبدك ولا أنتقم يقودني أحياء كلمتك يا ربي إلى تعالى تقبل نسكيا يقودني إلى امتداح المصطفى عليه من صلوات تتبع يقين قلبي بكسرة الوداد عليه سلم وتجدي بسداد صلي بسلام عني على وجهني به بالمن يمين ربي إن ربي يا حبيب لي من سواه والنبي بعد الأب يقيدني لمده توحيد وعنك يا كرم لا أحيد يا ذا الوجود والبقاء والقدم صل عليه واكفني بالعدم يا ذا المخالفة للخلق معا سلم عليه والغدال يقمعا يا الله يا ودود يا أكرم يا بديع يا رحيم يا مكرم يا الله يا واحد يا غني يا من له الأمور يا لي يسر بي أمري ووجه كرمك لي أبدا ولي خلد مرحمك يا ربي فادعورك العين بما كتبت ولي قليل سيما يا من
يا ما كتامي لو بيكوني بلا اختتامي يا الله يا أحد يا خير سمد يا من يقين يا الممات والكمد قتلت من إليك ينسب الودد بك وكنت لي وطيبت الخدد يا من تنزع عن أهل وودد وحاجة وعن زمان وبدد أحييتني بقل هو الله أحد يا محيا ليس له كفوا أحد صل بعني على خير سند وسلما ومبي عني الفند أقمت زكيت أتعت بالخدد جدي برحمة وجدي بالبلد رافقت أهل الكفر فارقت العدد كالأنبياء في من تعالى عن ولد رافقت أهل الكفر فارقت العدد كالأنبياء في من تعالى عن عدد خففت موتي وبعثت يا سمد يا من يقيني القبور والكمد وجل بجاه العظيم خدمتي كقدم صحاب خير الأمة واجعل بجاه العظيم خدمتي كقدم صحاب خير الأمة واجعل برجال بدر الكرام معي في الدارين في كل مرام واجعل توسلي بهم عبادة مقبولة تجر للسعادة يا ربنا صل على محمد وآله مع صحاب الحمد وتدعنا به صديق رفيقه بالغارز التصديق ولا ترد عن وزيره الفاروق سيدنا عمر ذي التفريق وتدع عن ماموني عثمانا وجد غفرانك والأمانة وهو الذي قد فاز بالنورين وبه مرحمني في الدارين ولا ترد عن وارثه علي ابن أبي طالب العلي باب الغلام والد سبتين ولياب جاكه بستين وزل يا آخر إلهنا عبدا على محمد ومن تعبدا من آله وصحبه وهبده جوار به وتحت كبدي وليا بأل حرف الخمزة نبع كتابك ولكسب رمزة يا ربنا صل على وسيدتي محمد وزد به فضيلتي ولا ترضى عن أبي بن كعب وعلمني وآل كعب وتدع عن أبي بن كعب وعلمني وآل كعب وترضى عن أبدا لأخنسي أسلم وانفع عني دنسي وتغرد أن أبدا للأرقم ابن أبي الأرقم واسفي سقمي وتغرد أن سمدا لأسعدا ابن يزيد وحمني واسعدا وتغرد أن سمدا إلى أنس ابن معاذ وتعزني من فنس وتغرد أن سمدا لأنس مولى الرسول وفني المدنس وسل سرمدا عليه بسلام بالآل وسب المدد ظلام وتورداك إلى أنيس ابن قتادة وأذب النوسي وتوردا أنت مدن لأوسي وابن ثابت وثبت أوسي وتوردا أنت مدن لأوسي وابن ثابت وثبت أوسي وتوردا أنت مدن لأوسي ولد خولي وكمل جوسي وتدان إياس أوسي ونجني من ماسم وهوسي وتوردا أنت مدن إلى إياس إن البكير وكتب الدار الإياس لجملة جل أعدائي من ركني إلي يا رب الله سكني وتبن لي جناتين الوحمني في بيري وتردي زمني يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي له جوامع الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه الدرر والآل وتبيان لحرف الباء من قاتل العداد بالإباء وعن بجير النبي بجيري دور نجني بي من جوري وتدعن بخاسن ثعلبا وتبي ما يفوق المطلبا وترداك للبراء ولد معرن رضا وحمي خلدي وتردان للبراء ولدي معرن ردي وحمي بخلدي وتدعن بطبطة من عمري والإسراء صدر ويسر أمري وتردان سمدا لبسري إن البراء ودخل البسري وتدان بصير من سعدي وبيا بصير زمني ذا سعدي وترداك لبلال من رباح وجل مكوسي خير بر ورباح
وليا بالباء خير بركة وليا صغير مدركا ومدركا يا ربنا صل صلاة تجعل بها نظامي خير فعل يفعل على النبي المتبى وسلمي والآل وتبي وكل مسلمي وتدعى به جميعا يا خير من لم يزل سميعا وجرد أنا لحرف التاء وأن يمحو متبى الفتاء وجرد لتميم مولاه خراس الخاوي الهدى يا مولاه وجرد لتميم مولاه أمنا يا خل من وحدني بالأولى ولتميم عار جغردا وليتمم ما قدرت رضا بجاي وجاي موافقي وبيانا بهداك أبقي ودعت لاجا من سلام من النبي وين وجعلني فوق الجنبي ودعني الثغاب معا وجعلني باب هدى وبرداك دخلني يا ربنا صل على محمد وآلي وصحبه والحمدي وهب لي اليوم سبوت القدمي بآل عالم الطاي واذكر خدمي وجد عن ثابت من أقرمي وليكن في بجني بالكرم وجد عن ثابت من ثعالبه وسامد عن تغلي فوق المطلبة وجد عن ثابت من خالد وجد لي اليوم بفوزنا خالد وجد عن ثابت من أمري ولذراء تدرى ويسر أمري ودك بنا دك مغتل زالي بالمنتمي منهم إلى هذالي ثابت سيدي في اليمام وتدعن وتدم إتمام وتدعن طالبة من خاتب ونجني به من المعاتب وتدعن طالبة من أمري أما يابي ودز في أمري وتدعن طالبة من عنما ونجني من باطل ومظلما وتدعن تقبل سني لأمري وليكن بالجوديات الأمر يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وسبي واستجيب به سؤالي وليا بآل عرف الجيم سلامة من حيال الرجيم واجبر لي الكثر وأسن الإياب بجابر ينتبه للجد الرياب وأمن عبد الله ورد عنه وانت بي أبدا وسنه واجبر الأعداء لإلهي بحق جابر بن عبد الله سلي لأمن ورد عنه أبدا يا خير من يجبر من لم يعبدا وتد عن جابر بن زغري وجل مكاتب يا خير دغري أجبر دان أبدا لجبري ابن عتيق وتقبل زبري أجبر داك إلى جبيري إن إياد وتطيب ميري يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي سبى وزاد سلام سيدنا محمد والآل وسب من في الناس كاللئري وتبيق آل حرف الحاي وتبيق آل حرف الحاي كل وغيب جنه زم حاي ودعني الحارس من ينمى إله أنا سن رديا ودقني الإله ودعني الحارس من قد انتمى لأوس بن رافع بالمعتمى ودعني الحارس من لابن معاذ أو سنمي يا خير من عبدا أعاذ وابن نسمة من كل بلاء أما ويابي ومساء يقبلا ودعني الحارس من لخاتبي ينسب أمن لبنا أواتبي ودعني الحارس من لخاتبي ينسب أمن لبنا أواتبي ودعني الحارس من لخزمه نمي وقلبي أخي أخبقي جزمه ودعني الحارس من إلى أبي وزيمة ينمى وجن ما بي ودعني الحارس من لسمتي ينتب وترمني عن المذمة ودعني الحارس من لغرفجة نمي يا من قد رجوت مغرجة ودعني الحارس من لأوسي نمي قبيلة هو ابن قيسي ودعني الحارس من لخزرجي نمي ابن قيس ودعاسين مخرجي وجل عبادك رجال بدري معي في الدين وارفع قدري ودور دان ابدا يا رحمن للحارس الذي انتمى للنعمان ودور
وتردان أبدا لخارسة ابن سراقة وكل الوارثة وتدعن خارسة بن النعمان وليكن بجاههم يا رحمن وتدعن خاتب لسن تمام إلى أبي بلعة بالمعتمى وتدعن عاتب بن عمري ونجني من خاسج وغمري أترداك إلى الخباب من يقاد لخير بابي أترداك إلى حبيبي أي ابن الأسود وكنت بيبي أبي برمج الحباب وحبيب كونك لي يا خير رب وحبيب وتدعن أرى من خان وقلسان يا حفيظ الألحان وادعو إلى أريس بن زيدي خير ردا وليجن بزيدي ودعني العزين نجل حارسي يا خير معبود وخير وارث وزغر لابن حمير حمزة ولرئيس سواداء حمزة عم حبيبك ابن عبد المطلب وجلوا في خير جنان ينخرب وجل علي العام يا إلهي بركة المخيم من عبد الله بركات سبه جميعا يا خير موت لم يزل سميعا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي كفت قام والكلام سيدنا محمد وآله وصحبه والمقتفي أفعاله ولي بآل حرف الأخاء سعادة تدوم بالرخاء وتدعنا خارجة زيدي وجل فلاقي أبدا ذا زيدي وتردان أبدا لخالدي ابن البكير وجعلني والدي وتردان لخالد بن قيسي وسدني العلم ورق كيسي وترداك إلى خبابي ابن العرب صادق الخباب وابلي اليمن زوغ في الهدم فايدا وفتحا يا حجيم يا عريم وترداك لمولى وتبا خباب ردي وهبني ردبا وتردان أبدا لابن إساف خبيب المدي في الانقذاف وترداك لخداس ينما إلى قتادة وسقلي خنما وتدان خراس ابن سمتي وليا كون بسر الأمة وتدان خريم من نفاتك وليا تغير كل باخ حاتك وتدان قلات من رافع وتغنني بك عن المدافع وترداك إلى قلاتي ابن زويج وهدي بي بلادي وتدان قلات عمري أفرد الأكبر أبقي عمري وتدان قلات ابن قيسي وزدنا به وازم كيسي وتدان خليد ابن قيسي ولياب خير هدى وقيسي وتدان خليفة المعروف بابن عدي وتدم تعريفي وترداك إلى خنيسي ابن حذافة وزغس النوسي وترداك إلى قواتي ابن جبير وتدم خيراتي وترداك إلى خوني ابن أبي قولي والإذكر سعي يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي تكفي به قلب سلام سيدنا حبيبنا محمد وآله وصحبه ومدده وليا بآل حرف الثاني ذكى عقل وصفى الباري وليا بآل حرف الثاني ذكى عقل وصفى الباري ودعني من قيدهم زكوانا أما غيابي وفن النيرانا أطوردا لذي شمال الذي لعبد عمر ينتمي ودغذي كل يوم بك من كل بلاء وكل ما نويت فيك كملا يا ربنا صل صلاة بسلام على حبيبك ولقبل ذا الكلام صل على سيدنا محمد وآله وصحبه والحمد وليا بآل حرف راي تديني بالسنة الخراي وتدعن رافعا المعروف بابن يزيد وتدم معروفي وتدعن رافعا الشهير بابن المعلى وتدم تطهيري وتدعن رافع ابن عنجد وليا سعادة مع الجد وتدعن ربيعة ابن الحارث
وليكن يا خير باق وارث وترداك إلى ربيع وهب لي الباطن والسريع وترداك إلى الربيع وتري مني أبدا مبيعي وترداك إلى ربيعي وتيني بالعمل سرعي وترداك إلى رخيلة ولي بحياة كل ليلة وتدعن رفعة من عمري وفي الذي لقد تبقي عمري وتدعن رفعة من رافعي وعمد يرفع أنت خير رافعي يا ربنا صل صلاة بسلام على خليلك الذي جل الظلام صل بتسليم على محمد والآل وصحبه وعمر أحمد وليا بحرف زائما نويت بك قائما وسائما وليا بحرف زائما نويت بك قائما وسائما وتدسن مجن عن زبيري وليطيب يا كريم ميري أتد عن زيد إلى المزيني قد انتمى وعني أم حسيني وأتد عن زيد لأسلم انتمى وأرني وجه البخي المعتمى وأتد عن زيد إلى وديع نمي وابلي مكنة رفيع وأتد عن زيد إلى القتاب ينتبه وصني مع الأقداب وأتد عن زيد نمي لحارسة وبالنبي أبلي كوني وارثا وتد عن زيد النمي لدتنا أدقني دنيا وأخرى فتنة وتد يا كريم عن زيادي ولد عمر ولد مرسدي وتورد إلى زياد من البيت وعن يشرب كل ما ليس يفيد يا ربنا صل صلاة تجرب بها إلي سلمة ما أترب على محمد وسلم أبدا بالآل وسبي وزدني يهودا وليا بآل عرفتاي وبالذي منفرد بالضاي دارة من جملة الأجران وكانت لي رحمة الأقران وتردانا من لتلها وليا زغب سارة وفرحة وترداك إلى الطفين ولد مالك وكسر نيري وجرداك إلى الطفين ولد خارس والنوير ليري وجرداك إلى زهيري وجل حياتي حياة خيري يا ربنا صل صلاة تزيد بأنني إياك قد أعبد مع سلام قد تعينني بك على العبادة وتعليني بك على وسيلتي إليك أحمدا والآل وتبي وكني سرمدا وليا بآل حرف الكافي سعادة وعصمة يا كافي وجرداك لكعب وددي زيج وسخ جسدي وخددي وجرداك لكعب وددي جماش المعروف بالتجدد وليا بسعة عقل ومقال وسعة الأفعال وحلج العقال يا ربنا صل صلاة تبتدو مكايد العدا بها فتبتدو مع سلام دائم تكمل مراد من هدي به فيكمل على إمام المتقين أحمدا والآل وتبي وكل سرمدا وليا بآل حرف الميم فوزي بالتكميل والتتميم أدعو ذاك لمالك النميم إلى أمية وكسر مغنمي أدعو ذاك لمالك ورد قدامة وسرمدا قن النكدي وتد عن مالك بن عمري ونجني من تقوى وذعري أجر ذاك لمالك ورد نميلة ونجني من الفند وتد عن مالك بن مسعود ومن يقبل عملي يا معبود وتد عن مالك المنسوب إلى ربي وتكن محبوبي وتد عن مالك بن رافعي وتبن عمري كله بن في النافع وتد عن مالك المنتسب لابن أبي قولي وكثير أدبي أدعو رداك إلى المجذر وإنك جني غدا ذا بسري وتردانا ميال مرشدي وزدني الغم وقلد رسدي أدعو رداك إلى مبصري
ونجني من قدر وغرر وترداك إلى محرر ونجني من موجبات ضرر وترداك إلى متحر ولياب كوني ذات مخري وتردانا بيال مخرذي وسيرني بكذا تعزذي وتدعى محمد مسلما وبي بصير مسلما ومسلما وترداك إلى مرار وابلي التجيد والإنار وتردانا بيال مخري وإنك جني ذات فتري وتردانا بيال معمري وقف عني موجبات الكدري وتردانا بيال مذهبي ونجني من سخط وخدبي وترداك إلى مجلاجي وعندك ارفعني بلا علاج وتردانا بيال معبدي ولدي وابن وهمني وأيدي وتردى لمن قيس معبدي وتردي العام ونصري خلدي وتردى نامي لمعبدي ولدي عباج وخيب حسدي وترداك إلى معتبي ابن عبيج وحياتي تيبي وترداك إلى معتبي ولدي عوف ومماتي تيبي وترداك إلى مقدادي ولد الأسود وكن عمادي وترداك إلى معوزي ولد عبرا وواسع منفذي وترداك إلى معوزي ولد عمر وجنابي أعيذي وترداك إلى مسعودي ولد أوز ولد التوحيدي وترداك إلى مسعودي ولد خلوة وذي التزهيدي وترداك إلى مسعودي ابن ربيعة وذي التزويدي وترداك لابن عبد سعدي مسعود رضي وقلد مجدي وترداك إلى مسعود ولد ساجل وتدم تحميدي آمين يا رب العالمين اللهم إنك تعلم سري وعلى نيتي فاقبل معذرتي وتعلم عاجتي فآتيني سوني وتعلم ما في نفسي فاغفرني ذنوبي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا تعلم أنه ليس بني إلا ما كتبت على ورداء ما قدمت لي يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعطنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجنا من قتلنا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيدي الدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه وزد بخدمة قديمه في الحال وفي المال وسعادته ومباخره وتغنى الدنيا وزينا فيها وأورنا الفردوس والبصر وافر يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وابن شيخنا أحمد محمد النبي بلا إيمان وأولي نفسي وابن رحمة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك ما نواه شيخنا أحمد محمد آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuuba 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 ridan wa rahmatan wa barakatan sëñ Abdoulaye Jaxate moo fi teew ñu ngi koy siyaare bu baax doon kenn gu rëy ci yoonu murit moo ko ay